مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة هي عبارة عن جزء من سلسلة حلقات متعلقة بالمشاريع القومية في الدولة المصرية، ولقد تطرقنا في الحلقة الفارطة حول مشاريع البنية التحتية، ولقد ذكرت لكم أهم المشاريع التي أنجزت في مجال الطرقات، في مجال الجسور، في مجال الأنفاق، في مجال الممرات المائية والقطارات وسكك الحديد والموانئ وصولا إلى المطارات، وكيف تلعب كل هذه المشاريع في ربط القاهرة وباقي المدن المصرية، وربط حتى الدولة المصرية بمحيطها العربي والأفريقي وحتى العالمي، وكيف ستساهم هذه البنية التحتية في تحقيق النمو الاقتصادي والتنمية في الدولة المصرية. ولكن هذه التنمية متوقفة على ركيزة أساسية وهي الطاقة، فالطاقة تعني القوة، تعني النفوذ، وكذلك تعني التنمية. ولقد لاحظنا مؤخرا أن الدولة المصرية قامت بطفرة في مجال الطاقة، خصوصا وأننا كنا نشاهد الإخوة المصريين يتذمرون من قلة الموارد الطاقية، بل وحتى أن الدولة المصرية تحقق عجزا في ميزان الطاقة. فلقد كانت في سنة 2013 على هذه الشاكلة كما تشاهدون في هذا الفيديو. مفيش بنزين ولا سولر ولا في غاز ولا كهرباء، والاسعار منيله بطينه، اسعار كل يوم تغلى. اما الان عندنا كهرباء زياده ممكن نودي لهم لغايه 1000-2000 ميجا زي ما هو عايزين. عندنا السودان نفس الكلام، عايزين 1000-2000 عندنا زياده نديهم. الاردن عايزين، والعراق 1000-2000 زياده نديهم. عندنا الحمد لله رب العالمين. اللي اتعمل في ال7 سنين اللي فاتوا كان فضل كبير قوي من صاحب الفضل. وأعرف عزيزي المشاهد أن لديك الآن العديد من التساؤلات حول الوضع الطاقي في الدولة المصرية، فلقد شاهدت في الفيديو الأول نموذجا لحياة المصريين في سنة 2013 حينما كانت مصر تحقق عجزا في مجال الطاقة. فلقد كان هنالك طوابير طويلة أمام محطات الوقود، ونفس تلك الطوابير كانت كذلك أمام محلات بيع الغاز. إضافة إلى ذلك كان هنالك انقطاع متكرر في الكهرباء في أغلب المدن المصرية ولفترات طويلة، وهذا انعكس على مناخ الاستثمار في الدولة المصرية، فلقد أغلقت العديد من المصانع أبوابها نظرا لأن الآلات التي تعمل على إنتاج المنتجات داخل تلك المصانع تتوقف باستمرار نظرا لنقص الكهرباء. وكذلك هنالك العديد من التداعيات السلبية لنقص الطاقة في قطاع الصحة. فتخيل معي عزيزي المشاهد مثلا أن لديك مريض داخل غرفة الإنعاش بصدد القيام بعملية جراحية، ثم ينقطع الكهرباء مما يؤدي إلى توقف الآلات الكهربائية المعدة لتلك العملية، فهذا بطبيعة الحال يمكن أن يؤدي إلى فشل العملية، ويمكن أن يؤدي لا قدر الله إلى وفاة ذلك المريض. كذلك شهدت مصر كارثة في السنوات الفارطة، والتي كان نتيجتها انقطاع التيار الكهربائي على مستشفى في جنوب الدولة المصرية، والذي أدى إلى وفاة الرضع الذين كانوا في المحاضن الكهربائية، وبالتالي انقطاع الكهرباء على تلك المحاضن أدى إلى وفاة أولئك الرضع. وهذا بطبيعة الحال يريكم حجم وأهمية الطاقة في قطاع الصحة، وكذلك هذا سينعكس بالسلب على قطاع التعليم. فبمجرد انقطاع الكهرباء عن حاسوبك أو المعدات المعدة للاختبارات في المخابر الجامعية أو المدرسية، فبمجرد انقطاع الكهرباء سوف تتوقف أو سوف تتعطل تلك العملية التعليمية. ضف على ذلك هذا يؤثر على الأمن المصري،
فالجيش والشرطة وكافة الأجهزة الأمنية في ظل نقص الطاقة سوف لن تعمل بالكفاءة العالية، لن تقوم بمراقبة الحدود في ظل هذا النقص بالطريقة الكافية، لن تقوم الرادارات بالعمل بالكفاءة المطلوبة، وقس على ذلك وما يمكن أن ينجر عنه من انفلات أمني في الدولة المصرية. وبالإضافة إلى هذا ينعكس هذا العجز على السياحة، فمن مثلا سيذهب إلى فندق والكهرباء فيه مقطوعة، نظرا لأن الفنادق تقوم على الترفيه وتقوم على الملاهي وما إلى ذلك، وهذا بطبيعة الحال يحتاج إلى طاقة ويحتاج إلى كهرباء ويحتاج كذلك إلى طاقة من أجل نقل المسافرين ونقل السياح من منطقة إلى منطقة. فإذا كنت تعاني عجزا في المحروقات فهذا بطبيعة الحال سوف يعطل السياحة وسوف يعطل حتى الفلاحة، فكيف سوف يشتغل الجرار الذي تقوم بالحصاد أو الأعمال الفلاحية في ظل نقص في الموارد الطاقية؟ إذن عزيزي المشاهد، يجب أن تكون مدركا حجم وأهمية الطاقة في كافة القطاعات الحساسة وغير الحساسة في أي دولة في العالم، وهذا يحرك فينا التساؤل والفضول عن الفيديو الثاني كيف ظهرت فيه الدولة المصرية والمتمثلة في شخص رئيسها عبد الفتاح السيسي، والذي ظهر بشكل الذي حققت دولته الاكتفاء الذاتي من الطاقة وأصبحت مركزا لتصدير الطاقة لدول الجوار سواء العربية أو الإفريقية منها. يعني كيف تمكنت الدولة المصرية في بضع سنوات بسيطة من تحقيق هذه النقلة النوعية من دولة تحقق عجزا في الطاقة إلى دولة مصدرة ومركز إقليمي لتصدير الطاقة؟ هذا ما سوف نكتشفه وما سوف نشرحه بالتدقيق بعد هذا الانترو. وبالتالي الطاقة يعني إكسير الحياة الذي تطلبه كل دول العالم، فمن يمتلك الطاقة يمتلك القوة. Çünkü enerji demek güç demektir. بالإضافة إلى دول أخرى لم تحقق اكتفاءها من الطاقة. العراق منذ عام 2003 لحد هذه اللحظة صرف أكثر من 62 مليار دولار على الكهرباء، وبالنتيجة عندنا تحدي حقيقي بالكهرباء. ليش؟ لأن سوء التخطيط والفساد هو السبب. وبناء على ما سبق تقديمه في بداية هذه الحلقة حول التخصص في مجال الطاقة، سوف نحاول أن نكون أكاديميين ونقسم مجال الطاقة إلى عدة فروع مركزية. فنبدأ بمجال الطاقة الكهربائية ونمر إلى مجال الطاقة النظيفة مثل طاقة الشمس وطاقة الرياح وما إلى ذلك، ثم ننتقل إلى الطاقة المعتمدة على النفط والغاز وصولا إلى الطاقة النووية والتي تعتبر مصر لاعبا جديدا فيها. وأدعوك عزيزي المتابع لمشاهدة هذه الحلقة كاملة نظرا للأرقام الاستثنائية والغير اعتيادية التي وضعت مصر عن جدارة ضمن قائمة أهم الدول الإقليمية والعالمية من حيث إنتاج الطاقة. يعني عزيزي المشاهد، كل مجال من المجالات التي ذكرتها في قطاع الطاقة سوف نتطرق إلى أهم المشاريع التي بنتها مصر، خصوصا المشاريع الإقليمية والعالمية. يعني مصر تكون فيها حققت أكبر مشروع في ذلك الصنف في العالم، وهذا بطبيعة الحال ليس بالأمر الهين. ولن أطيل عليكم أكثر، ننطلق بقطاع الكهرباء. فنجد أن الدولة المصرية في سنة 2013 كان إنتاجها حوالي 24,000 ميجاوات، ولكن
احتياجاتها في ذلك الوقت كانت 31 ألف ميجاوات، يعني الدولة المصرية تحقق عجزا بحوالي 7,000 ميجاوات. أما الآن فالدولة المصرية لديها فائض في الطاقة الكهربائية بأكثر من 27 ألف ميجاوات، يعني من عجز يقدر ب7,000 ميجاوات إلى فائض ب27 ألف ميجاوات، وتجاوز حجم الإنتاج المصري أكثر من 58 ألف ميجاوات. وهذا بطبيعة الحال يعطيكم فكرة عن الطفرة التي حدثت في مجال الطاقة الكهربائية في الدولة المصرية، والتي تضاعف حجم الإنتاج الكهربائي للدولة المصرية بأسرها إلى أكثر من الضعف في 7 سنوات فقط. فلقد دشنت الدولة المصرية 3 أكبر محطات لإنتاج الطاقة الكهربائية في العالم، والتي تعمل بنظام الدورة المركبة، والتي يقدر حجم إنتاجها بما يقارب 1500 ميجاوات، يعني ما يلبي احتياجات 45 مليون مواطن مصري. تخيل معي عزيزي المشاهد أن هذه ال3 محطات الكهربائية الأكبر في العالم تقريبا تحقق احتياجات أو تلبي احتياجات نصف أو ما يقارب من نصف الشعب المصري. هذا بطبيعة الحال ليس بالأمر الهين، ولقد تم إنجاز هذا المشروع عبر الشركة الألمانية العملاقة سيمنز بشراكة مصرية، وتقدر تكلفة هذه ال3 محطات ب6 مليار يورو، وتتوزع هذه ال3 محطات في مدينة العاصمة الإدارية الجديدة، وفي بورلوس، وفي بني سويف. يعني هذه ال3 محطات الكهربائية هي الأكبر في الدولة المصرية. ولقد قامت كذلك الدولة المصرية بإنفاق أكثر من 600 مليار جنيه على تطوير شبكة نقل الكهرباء المتهالكة والقديمة نسبيا، بالإضافة إلى بنائها العديد من محطات الطاقة الكهربائية، سواء في المدن الحالية المصرية أو في المدن التي بصدد البناء. وبالتالي كل هذه الأرقام والمؤشرات تعطينا فكرة عن توجهات وأولويات الحكومة المصرية، والتي تعول على قطاع الطاقة، ويظهر ذلك جليا من خلال حجم الإنفاق المرتفع في هذا القطاع، نظرا لأنه العجلة والمحرك الرئيسي لنمو أي دولة في العالم. وبالتالي حققت الدولة المصرية فائضا في إنتاج الكهرباء يصل تقريبا إلى ضعفي احتياجات الدولة المصرية، وهذا فتح الباب على مصراعيه لأن تكون الدولة المصرية من كبار مصدري الطاقة في الشرق الأوسط، وذلك نظرا لدخولها في عديد المشاريع، وعلى رأسهم مشروع الشام الجديد، والذي أطلقه رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي حينما تقابل مع دونالد ترامب في سنة 2020 في أيلول سبتمبر، وتكلم صراحة عن مشروع تكامل اقتصادي بين العراق والأردن والدولة المصرية. ثم تبلور هذا الإعلان إلى اتفاقية بين الدولتين أو ال3 دول، وسوف أستعرض لكم حجم هذا المشروع. فكلنا نعرف أن الدولة المصرية هي خزان بشري ضخم، يعني سوق استهلاكية كبيرة، بالإضافة إلى أن لديها طاقة كهربائية وفيرة، بينما الدولة العراقية لديها شح في موارد الكهربائية، بل وحتى أنها تحقق عجزا في الكهرباء، وبالتالي هي في أمس الحاجة إلى الكهرباء، بينما الدولة المصرية لديها عجز بسيط على مستوى المحروقات في خصوص النفط، والعراق لديها احتياطي نفط يتجاوز 150 مليار برميل. وبالتالي التكامل الاقتصادي الطاقي بين الدولة المصرية والعراقية هو ضرورة ملحة، ويمكن أن يكون مشروع الشام الجديد النواة الأولى لتحقيق
عالم عربي موحد ومتكامل اقتصاديا وسياسيا، وذلك عبر نجاح هذه التجربة الثلاثية في مرتبة أولى، ثم دخول الدول المجاورة مثل سوريا ولبنان وحتى فلسطين، نظرا لأن هذه الدول تتبع تاريخيا دول الشام، ثم يمكن أن يتوسع ليشمل دول شبه الجزيرة العربية ودول المغرب العربي والسودان والدول المجاورة له. وبطبيعة الحال هذا أمر بالغ الأهمية للغاية، وبالتالي حتى ينجح هذا المشروع كان هنالك العديد من الامتيازات من أجل تحقيق قيامه. فلقد قامت الدولة العراقية بتخفيض سعر برميل النفط إلى 16 دولار، وبالتالي سوف يكون هذا السعر هو السعر النهائي في الدولة المصرية، وبالتالي سوف تنتفع الدولة المصرية بالنفط العراقي وسوف تصدره، وبالتالي سوف تحقق الدولة المصرية اكتفاءها من النفط، وسوف تصدر هذا الفائض من الإنتاج إلى دول أخرى، وهذا سوف يجعلها بطبيعة الحال مصدرا مهما لتصدير الطاقة خصوصا النفط. إضافة إلى ذلك سوف تنتفع الدولة الأردنية بكلا الدولتين الجارتين، فالأردن تحقق عجزا ما قيمته 93% في مجال المحروقات بقيمة تتجاوز 3.5 مليار دولار، وبالتالي سوف تحقق نوعا من الاكتفاء الذاتي نظرا لأن لديها جارين عملاقين في مجال الطاقة، سواء الطاقة الكهربائية أو طاقة المحروقات. وبطبيعة الحال هذا المشروع لا يخفي أبعاده الاستراتيجية والتي سوف تساهم في استقلالية الشعوب. فمثلا الدولة الأردنية لن تتكبد مصاريف باهظة من أجل استيراد الكهرباء بالعملة الصعبة، وهذا بطبيعة الحال سوف يكون له تداعيات إيجابية على العملة وعلى الاقتصاد الأردني. بينما الدولة العراقية سوف تكتسب مزيدا من الاستقلالية عن الدولة الإيرانية، نظرا لأن إيران تصدر ما قيمته 2 مليار دولار سنويا من الكهرباء إلى العراق، وهذا بطبيعة الحال يضع العراق في موقف ضعف. وكذلك السياسة العالمية والدولية تشجع العراق على الاندماج في محيطه العربي والابتعاد رويدا عن الحظيرة الإيرانية، وبالتالي سوف تلبي الدولة المصرية أغلب احتياجات الدولة العراقية من الكهرباء في المستقبل، بل وحتى سوف تقدم شركاتها من أجل إعمار العراق الذي شهد عديد الحروب المتواصلة في السنوات الفارطة، وهذا ما كان له بالغ الأثر على تدمير البناء التحتية وعلى مساكن المواطنين. ونرجو من الله أن يحفظ الشعب العراقي وأن يكون هنالك مزيد من التقدم في المستقبل القريب، وأن يعود العراق كما عهدناه دولة قوية حرة مستقلة إن شاء الله. وبالإضافة إلى هذا المشروع نجد أن الدولة المصرية قد سعت جاهدة من أجل مد شبكات الكهرباء لدول الجوار، فنجد أن لديها شبكة كهرباء تربطها بليبيا بقيمة 40 ميجاوات، وتسعى لرفعها الحكومة المصرية في السنوات القليلة القادمة، بالإضافة إلى إنشائها في السنة الفارطة خطا يربط الدولة المصرية بالدولة السودانية بقيمة أكثر من 70 ميجاوات، بالإضافة إلى وجود مخططات مستقبلية من أجل ربط الدولة المصرية بالدولة السعودية وإمدادها بالكهرباء في سنة 2022. وكذلك تسعى مصر جاهدة من أجل مد شبكات كهربائها إلى أوروبا عبر قبرص واليونان في سنة 2023. ولا ننسى كذلك أن الدولة المصرية تلبي الآن أكثر من ثلث احتياجات الدولة الفلسطينية من الكهرباء، وبالتالي كل الدول تقريبا المجاورة للدولة المصرية تصدر لها مصر الكهرباء.
وهذا بطبيعة الحال يعطيكم فكرة عن حجم وقوة الكهرباء المصرية وحجم التطور السريع الذي شهدته في بضع السنوات الفارطة فقط. وبعد الاطلاع على أهم مشاريع الطاقة الكهربائية سوف ننتقل إلى قطاع آخر، وهو قطاع المحروقات، وهو من أهم القطاعات الطاقية في الدولة المصرية. وننطلق بمجال الغاز، فلقد كانت مصر تحقق عجزا في الغاز، ولكن بفضل حملات التنقيب التي قامت بها الدولة المصرية رفقة شركات أجنبية تمكنت من اكتشاف أكثر من 30 أو 300 حقل في 6 سنوات الفارطة. ومن أبرز هذه الحقول الطاقية نجد حقل الظهر، وهو حقل للغاز الطبيعي يقدر احتياطه بأكثر من 30 تريليون قدم مكعب من الغاز، وهذا يضعه ضمن أكبر حقول الغاز في الشرق البحر الأبيض المتوسط، متجاوزا بحقل أفروديت المجاور له على الحدود البحرية للكيان الصهيوني، والتي تعتبر أراضٍ فلسطينية محتلة إلى يومنا هذا. ويعتبر هذا الحقل كنزا حقيقيا للدولة المصرية، والذي بفضله تمكنت الدولة المصرية من تلبية احتياجاتها الداخلية وتحقيق فائض من إنتاج الغاز. وبالتالي هذا الحقل كما ذكرت يعتبر من أحد أبرز الحقول التي تم اكتشافها مؤخرا في مجال الغاز في العالم. ليس هذا فحسب، فهنالك أخبار عن وجود حقل أكبر بمرتين على أقل تقدير، وهو حقل نور، وهنالك أخبار تؤكد أنه يمكن أن يصل احتياطي هذا الحقل إلى أكثر من 200 تريليون قدم مكعب من الغاز، يعني أكبر من حقل الظهر تقريبا ب4 أو 5 مرات. وهذا بطبيعة الحال إذا كان هذا الخبر صحيحا، وأرجو من المختصين في هذا المجال تأكيد هذه المعلومة، فبطبيعة الحال سوف يضع الدولة المصرية ضمن أكبر 3 مصدرين للغاز في العالم، وسوف تكون من المتحكمين في سوق الطاقة ليس إقليميا بل وحتى عالميا. وما يدعم فكرة أن تكون الدولة المصرية مركزا لتصدير الغاز إلى العالم هي أنها تحتوي على بنية تحتية لا تتوفر في أغلب الدول المجاورة والمنافسة لها، حيث تحتوي على مصنعين لإسالة الغاز الطبيعي، وهذين المصنعين يعتبران من الأكبر المصانع في العالم. وهذا بطبيعة الحال سيكون له بالغ الأثر على جلب الاستثمارات المتعلقة بمجال الغاز. ولا ننسى كذلك مجال المشتقات البترولية والنفط، حيث تحقق الآن الدولة المصرية عجزا يقارب 4 مليار دولار. وتذكر معي عزيزي المشاهد حينما قلت قبل قليل أن مصر كانت تحقق عجزا في مجال الكهرباء وأصبح فائض، كانت تحقق عجزا في مجال الغاز ثم حققت الاكتفاء وتطمح لتصدير الفائض المستقبلي الذي سوف تصدره إن شاء الله. والآن أتكلم عن المشتقات البترولية والتي تحقق فيها مصر الآن عجزا، ولدى الدولة المصرية خططا من أجل تحقيق الاكتفاء الذاتي بحلول سنة 2023، يعني بعد 2 سنين فقط حسب الحكومة المصرية سوف تحقق الاكتفاء الذاتي في قطاع النفط والمواد البتروكيماوية. ولتحقيق هذا الهدف السامي والذي يتمثل في تحقيق الاكتفاء كان لابد من بناء مشاريع عملاقة. فلقد قامت مثلا الدولة المصرية ببناء أكبر محطة لتكرير الطاقة في قارة إفريقيا بأسرها بطاقة إنتاجية تتجاوز 4.7 مليون طن سنويا، وكلفة هذا المشروع حوالي 4.3 مليار دولار. وهذا المشروع سوف يوفر سنويا للخزانة المصرية ما بين 600 مليون دولار إلى حدود 1 مليار دولار سنويا.
يعني عزيزي المشاهد أن هذا المشروع في 4 أو 5 سنوات سوف يلبي تكلفته الباهظة، ثم في العام السادس أو السابع سوف تصبح مداخيله مداخيل إضافية للدولة المصرية، ويمكن أن ترتفع سنويا لتتجاوز حتى 2 مليار دولار. تخيل معي عزيزي المشاهد أن هذه المشاريع العملاقة تقوم الآن في أرض الدولة المصرية، وللأسف لا نسمع عن حجم هذه الإنجازات إلا في بضع وسائل إعلام بسيطة فقط. وبعد التطرق لإنتاج الكهرباء والغاز والمواد البتروكيماوية والنفط في الدولة المصرية، نستنتج أن لمصر مؤهلات تجعلها أن تتربع على الدول الإقليمية لتصدير الطاقة. ولكن الدولة المصرية تعي جيدا أن هذا الطريق ليس مفروشا بالورد، فهنالك منافسة شرسة من الكيان الصهيوني من أجل أن يلتقط هذه المشاريع ويصبح هو المصدر الرئيسي للطاقة من الشرق الأوسط. ولكن الأفضلية الآن للدولة المصرية، فنجد مثلا أن الدولة المصرية تعتبر أكثر أمنا من الكيان الصهيوني، فلقد لاحظنا مؤخرا كيف قصفت المقاومة بعض محطات الغاز الإسرائيلية أو الصهيونية في البحر، وهذا بطبيعة الحال ليس بالأمر الجيد لدولة تريد أن تكون مركزا لتصدير الطاقة. إضافة إلى ذلك نجد أن تكلفة ربط القاهرة بقبرص واليونان تقل ب7 مليار دولار عن التكلفة الصهيونية، وهذا بطبيعة الحال يعطي أفضلية للدولة المصرية. وكذلك نجد أن الدول الأكثر تصديرا للطاقة مثل السعودية والعراق والكويت لا تجمعها علاقات دبلوماسية مع الكيان الصهيوني، وتجمعها علاقات وطيدة مع الدولة المصرية. إضافة إلى كل هذا نجد أن البنية التحتية المصرية تعتبر متفوقة بعديد الأشواط عن البنية التحتية في الكيان الصهيوني، فمحطات الإسالة ومحطات الكهرباء ومحطات تكرير النفط وما إلى ذلك المصرية تعتبر من الأفضل في العالم، وهذه نقطة تحسب للدولة المصرية. وبناء على ما سبق ذكره يمكن لنا أن نستنتج أن الدولة المصرية لديها إمكانيات ضخمة وقدرة تنافسية عالية في مجال الطاقة التقليدية، ولكن هذا يفتح لنا باب التساؤلات: هل أن الدولة المصرية لها مقعد أو موطئ قدم في مجال الاقتصاد الأخضر والطاقة النظيفة؟ هذا ما سوف نشاهده الآن. فنجد أن الاقتصاد المصري يقوم الآن على أكثر من خمسه على الطاقة النظيفة. فالطاقة النظيفة يعني طاقة غير ملوثة للبيئة، ويعني كذلك طاقة مستدامة، وهذا عكس الطاقة التقليدية مثل الغاز والنفط، فهي مصادر للطاقة تلوث البيئة في المقام الأول وتؤثر سلبا على حياة البشر، بالإضافة إلى أنها محدودة الكمية وسوف تنضب، والدول التي تعتمد على المصادر التقليدية للطاقة سوف تواجه كارثة مستقبلية في مجال الطاقة. وهذا بطبيعة الحال يعطينا فكرة على أهمية الاقتصاد الأخضر والتعويل منذ الآن على مصادر للطاقة المتجددة واكتساب الخبرة في هذا المجال من أجل تحقيق الاكتفاء في مجال الطاقة. والاكتفاء في مجال الطاقة يعني تحقيق الأمن القومي لكل دولة. إضافة إلى كل هذا يجب التذكير أن الاقتصاد الأخضر يمكن أن يكون عبر الطاقة الشمسية، عبر طاقة الرياح، عبر توليد الكهرباء، عبر طاقة المياه وما إلى ذلك. وسوف نبدأ بمثلا مشروع الطاقة الشمسية، وأكبر مشروع في البشرية وفي العالم الآن، وهو مشروع بنبان، وهو موجود في مدينة أسوان الآن وتم تدشينه، والذي يمسح حوالي 37 كيلومتر، والذي ينتج من الكهرباء حوالي
90% من حجم إنتاج كهرباء للسد العالي الذي تم بناؤه في الدولة المصرية على يد الرئيس أو الزعيم الراحل جمال عبد الناصر. وهذه اللمحة التاريخية حتى تعرف أهمية حجم إنتاج الكهرباء من ألواح الطاقة الشمسية في هذه المحطة في مدينة أسوان كما ذكرت. وبالتالي وجود مثل هذه المشاريع العملاقة يعطي انطباعا جيدا جدا في كافة أوساط العالمية حول جدية الدولة المصرية نحو تحقيق التقدم والنمو في المستقبل. ولعلمك عزيزي المشاهد فإنه في السنة الفارطة قد تم إنجاز 691 مشروعا في مجال الطاقة النظيفة بقيمة تتجاوز 447 مليار جنيه. يعني عزيزي المشاهد هذا المشروع ليس إلا قطرة من بحر في مجال مشاريع الطاقة النظيفة التي تبنيها الدولة المصرية. وبالإضافة إلى هذا المشروع الضخم نجد مشروعا آخر لا يقل أهمية، والذي يتعلق بتوليد الطاقة عبر تكنولوجيا الضخ والتخزين بجبل عتاقة، والذي تكلف على الدولة المصرية حوالي 2.7 مليار دولار، والذي ينتج حوالي 2400 ميجاوات. وهذا يضعه كأول محطة لإنتاج الطاقة في الشرق الأوسط التي تعمل بمياه الصرف الصحي المعالجة، ويضعه كذلك في المرتبة الرابعة عالميا من حيث الإنتاج. وبناء على ما سبق ذكره سوف نتطرق الآن إلى فرع آخر من فروع الطاقة المتجددة وهو طاقة الرياح. فلقد قامت الدولة المصرية ببناء أكبر محطة رياح لإنتاج الطاقة الكهربائية في العالم على مساحة 100 كيلومتر، وذلك في مزرعة تسمى بجبل الزيت. وتنتج هذه المزرعة حوالي 580 ميجاوات، وفيها حوالي 300 توربين لإنتاج طاقة الرياح. كذلك نجد عديد المحطات التي تنتج الكهرباء عبر طاقة الرياح، وعلى رأسها محطة الزعفران والتي تنتج 545 ميجاوات. وتنتج طاقة الرياح عموما في الدولة المصرية الآن 1800 ميجاوات، وتطمح الدولة المصرية بعد بضع سنوات أن تكون هذه النسبة قد ارتفعت لتصل إلى 2400 ميجا وات، يعني تقريبا حوالي ضعف إنتاج الوقت الحالي من طاقة الرياح. ليس هذا فحسب، فلقد عولت الدولة المصرية كذلك على الهيدروجين الأخضر أو فيما يعرف بالوقود المستقبلي حسب خبراء الطاقة. فكلنا يعلم أن النفط كما ذكرت والغاز سوف ينضب، ولكن هذا دفع العلماء للبحث عن حلول بديلة، وكان الحل في الهيدروجين. وبدون الخوض في المسائل الفيزيائية كلنا نعرف أن الماء فيه نوعين من الذرات وهما الهيدروجين والأكسجين، وسوف يقع فصل الهيدروجين عن الأكسجين واستعمال الهيدروجين كوقود مستقبلي، وهذا بطبيعة الحال سيكون أمرا جد طيب للبشرية، خصوصا وأن هذا النوع من الوقود هو وقود رخيص، وقود صديق للبيئة، لن يسبب انبعاث غازات دفيئة، لن يسبب التلوث، وما يميزه أن المياه متوفرة على 3/4 كوكب الأرض. وقامت الحكومة المصرية بالاتفاق مع الحكومة البلجيكية من أجل عمل دراسات لإنتاج الهيدروجين الأخضر وتصديره إلى الخارج. إذن الهيدروجين الأخضر هو كنز مصر المستقبلي، والذي سوف تراهن عليه في الأيام القليلة القادمة إن شاء الله. وبعد التطرق إلى مصادر الطاقة الكهربائية والنفط والغاز والمصادر المتجددة، وأخيرا نصل إلى مصدر الطاقة النووية.
فنجد أن مصر اقتحمت هذا المجال عبر توقيعها مع شركة روسية تسمى روس أتوم من أجل بناء 4 مفاعلات نووية في مدينة ضبعة المصرية، وذلك بطاقة إنتاجية تتجاوز 1200 ميجاوات. وللتذكير أن استهلاك المصري هو 30,000 ميجاوات، وبالتالي عندما تقوم بمشروع في 4 محطات فقط يوفر لك حوالي 5% من احتياجاتك من الطاقة، فهذا يعتبر جيدا وفي إطار تنويع مصادر الطاقة المصرية. تكلفة هذا المشروع تتجاوز 25 مليار دولار، وهو عبارة عن قرض من الدولة الروسية، وسوف يتم سداده على فترة ممتدة في الزمن. ويقدر العمر الافتراضي لهذه المفاعلات النووية أكثر من 60 سنة، نظرا لأنها مفاعلات من الجيل الثالث، وبالتالي هي عالية الأمان وليست مثل المفاعلات النووية التي غير آمنة بالنسبة للاستعمالات السلمية. وما يشجع أكثر في هذا المشروع أنه سوف يتم تدريب أكثر من 10,000 عامل مصري لدى الشركات الروسية من أجل إدارة هذه المحطات النووية، وبالتالي اكتساب الخبرة للعمال المصريين والمهندسين المصريين الذين سوف يديرون مثل هذه المنشآت العملاقة. بالإضافة إلى هذا فإن هذه المفاعلات ال4 اتفقت الحكومة المصرية مع الشركة الروسية على أن يكون بناء المفاعل الأول 20% منه من شركات مصرية، وبالتالي سوف تنقل الخبرات الروسية لبناء المفاعلات النووية للشركات المصرية، وسوف يكون باقي المفاعلين الثاني والثالث والرابع سوف ترتفع نسبة مساهمة الشركات المصرية لتتجاوز حتى 50% من نسبة بنائه، وسوف يسلم المفاعل النووي الأول في سنة 2026 إن شاء الله، وهو الآن بصدد البناء، وسوف يتم تسليم 3 مفاعلات النووية الأخرى في سنة 2028. وبناء على ما سبق ذكره في كل هذه الحلقة، يمكن لنا استنتاج أن الدولة المصرية قامت حقيقة ببناء مركز إقليمي جديد لإنتاج الطاقة وتصديرها إلى دول الجوار والعالم، لما لا، خصوصا وأن الدولة المصرية لديها إنتاج متنوع سواء في الطاقة النووية، في الطاقة الكهربائية، في الطاقة النظيفة بكل مستوياتها، وفي الطاقة التقليدية عموما. يعني هنالك تنوع في مصادر الطاقة في الدولة المصرية، وهذا يرجع بالأساس إلى حجم المشاريع المنجزة التي تم بناؤها، مثلا أكبر مشروع لإنتاج الطاقة الشمسية في العالم، أكبر مشروع لإنتاج الطاقة الهوائية في العالم، أكبر مشروع لإنتاج الطاقة الكهربائية عبر تلك ال3 محطات كهربائية في العالم، كذلك أكبر محطة لتكرير المحروقات في إفريقيا، وأكبر محطات نووية في إفريقيا، والعديد من الأرقام التي ذكرتها والتي جعلت مصر تتبوأ مكانة عالمية في هذا المجال. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لأنه يساعد على تقدمنا من أجل تقديم حلقات مماثلة. وكالعادة موعدنا كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.